ترى انتم جزعتونا، شنو يوميا مسوين مظاهرات؟ جزعينا ولامينا مسوينا هوسة. مو شني انتم شنو فد بندلة؟ هيسو بعد ماكو اي شيء لكم هنا بالعراق، هاجروا لو المانيا لو بولندا فنلندا، ماكو، مالي شغل انا، هيسو شغل ماكو، تقشف. انا بالنسبة لي هذا مو بلدكم، هذا بلد الشعب العراقي. انتم اجيتونا من خارج العراق وحكمتونا، احنا مو شنو استغليتونا، شي احنا شعب فقير، افقر شعب بالعالم، وانتم مجرد حرامية ما تشبعون، حتى التراب ما يشبعكم. جزعتونا ومللتونا، ايش حصلتوا؟ بس دمرتوا العراق ومثل دمركم، وتعرفون هذا الشيء. صح لا مو صح يا قرادة؟ انتم لازم تهاجرون العراق. يا سوف اصعقك ايها الخبيث. يا شو لك؟ دخل انت مالي الشغل بالسالفة. عمي اجونا.